معكم قاسم ياسين من سيدي خالد، ولاية ولاد جلال، بطل الجزائر في كمال الأجسام وحاليا مقيم في الجزائر العاصمة. رمضان فوتوه كيما العوام اللي فاتوا، عندنا حمية غذائية تاعنا و les entraînements تاعنا ما نتفرطوش فيهم. Normal عندنا حمية غذائية نتمشاو بها، les programmes تاعنا، régime، les repas تاعنا باينين وكالعادة. نحكي bon أنا ك athlète وكبطل في الجزائر في كمال الأجسام وعندي تحضيرات البطولات القادمة إن شاء الله، نحافظ نسيي maximum ندير حمية غذائية، نحافظ على الكتلة العضلية على الأقل نسبة 80% هكاك. نهاري أنا كيفاش نجوز رمضان كيما النهارات اللي فاتوا، عادي جدا، كي رمضان اللي فات كي رمضان هذا، عندنا حمية غذائية نتمشاو بها ونسيو نديرو programme régime alimentaire باش نحافظوا على الكتلة العضلية تاعنا نسبة 80%. محال تحافظ على الكتلة العضلية ولا اللي كاين اللي داير في راسو يزيد كتلة عضلية في رمضان، محال. 17 ساعة صايم محال تزيد كتلة عضلية. رمضان يعاون بنادم يحافظ، يسي يحافظ على الكتلة العضلية تاعو نسبه 80%. عندك 4 repas ولا 5 repas، تسي maximum تاكل 5 repas ولا 4 repas، chaque repas عندك source protéines تاعك، source les fibres، source carbohydrates، هذو نتمشاو مع بعضهم. بروتين عندك par exemple كيما ال poulet، كيما viande rouge، عندك البيض، هذم يتمشاو مع بعضهم. واللي عندك كربوهيدرات كيما الروز، عندك البطاطا تفورها ولا طيبها في المقلاة الهوائية free fire هذيك، و légumes. انا ك athlète وكرياضي نحضر البطولات القادمة ان شاء الله، التوفيق من عند الله عز وجل. ال programme تاعي نبداو من السحور، عندي سحور، عندي كيما قلت لكم chaque repas تدخل source protéines، source les fibres، source carbohydrates، ونزيدو ندخلو الدهون الصحيه. عندي البيض، préféré ندخل البيض انا مع الشوفان، وندخلو شوية لوز وحبه banane، هذه دائما. وعندي كاس قهوة نتاعي، ولازم ندخلو les compléments parce que حنا باش تسيي تحافظ على الكتلة تاعك تسيي تعاون ب les compléments كيما multivitamines، oméga 3، هذو ما يخطوكش في الفطور، في السحور تاعك. Bon من بعد نرقد، تروح تصلي الصلاة نتاعك ومن بعد تولي ترقد السوايع هذوك، تروح تخدم. انا نحكي على روح، كل واحد ال programme تاعو. نروح نخدم، نولي شوية هكا الظهر هكاك، نصلي الظهر تاعي، نعاود ندير la sieste، ومن بعد نروح العشية هذيك عندي شغل تاعي، المصروف، كش ميشي عندك قضيان، كش ما حوايج باش تقدر طيب les repas تاعك من الفطور، وتقعد لي ساعة هكذاك نروح نونطريني، ندير نص ساعة entraînement، نص ساعة cardio تاعي، وهذه هي. وفي بعد كي يأذن تروح تفطر، عندي légumes ولا تقدر دير بوراك. حنا نقدروا ناكلو بوراك، ماشي زعما بوراك وشنو طريقة كي طيبو ماشي كيف كيف نتوما ديروه بالزيت، حنا نديروه بالمقلاة الهوائية. Normal ندير بالبوراك، ندير فيه viande، ندير شوية سلاطة، شوية bouillon، وتحب تدخل حتى الكسرة تاع القمح هذيك. نحكي لك بصح انا ك athlète وكرياضي ما ندخل les compétitions نكون strict، نكون sérieux، ندخل شوية روز، شوية viande. Bon تاكل repas تاعك، تروح تصلي، تروح تصلي، تعاود تجي تروح تصلي التراويح تاعك، تعاود تاكل repas تاعك، تزيد نص ساعة ولا 40 دقيقة وتروح تونطريني. مور l'entraînement عندك repas تاعك، تاكل repas تاعك، تعود الساعة هكاك 12 ولا تزيد تعاود تسحر، سما على الاقل رانا ماكلين ربعه les repas هكاك. Sinon نكثروا نشربوا الماء ثاني بزاف. ال programme تاعي ريجيم، يقعد ريجيم رمضان ولا ماشي رمضان ريجيم، حنا c'est bon الطريق تاعنا باينة. انا ما نشربش لاتاي، السهرة وكذا، انا السهرة ما ممكن نروح ليها مع صحابي هكذا ماشي les athlètes وكذا، هما مدايرين قسطهم، كاين اللي ياكل زلابيه قلب اللوز، انا نرفد ال repas تاعي واني نترشق وناكل ال repas تاعي، parce que انا حياتي باينة و les programmes تاعي باينين، تسمى مش راح ياثر فيا بنادم هكذا زعما ياكل حاجة هكا حلوة نحب زعما يجيني l'envie، parce que عندي but ثاني نحب نوصل. Le contraire رمضان اللي هو الصح تزيد تعطي واش عندك باش تبروفيتي منه maximum. كاين واحد السموم تسيي dégager maximum في رمضان بالصيام تاعك، وتسيي دير sport تاعك، وشنو ما تكثرش، على الاقل 4 fois ولا 3 fois، 4 fois maximum في السمانه تاعك. فرصة للبنادم اللي حاب يدير perte de poids، حاب ينقص الميزان تاعو، فرصة لا تعوض. فرصة العباد اللي يتكيفوا، فرصة عباك رمضان سبحان الله، ربي سبحانه كرمنا به، والله كرمنا به، نطيعوا فيه ربي سبحانه، وتزيد تسيي تنفيستي في ال corps تاعك، في الصحة نتاعك. هو c'est العكس، انا ننصح les sportifs، ماشي انا كرياضي كبطل كيما نقولوا عندي les compétitions عندي، mais انسان sportif عادي ولا غير يقول لك ما نقدرش، non خويا والله غير تقدر وتقدر وعادي جدا. وسي même في الماكلة ماشي لازم تاكل بالميزان وكذا، سي نقي ماكلتك، parce que علاه généralement حنا الجزائريين ما عندناش ثقافة تاع ال nutrition تاع التغذيه، من نضنا الصباح نضربوا كرام كدا، نعرفوا ناكلوا الحلاوي. Non، لازمتنا نعرفوا، الانسان يعرف صلاحه، يعرف كدا. كرياضي خويا في رمضان ومن رمضان سي éviter maximum، سي كل حوايج. حوايج صحيين. Non، الرياضة ماهيش راح تاثر في الصيام تاعك. وشنو؟ ما تبذلش مجهود اكثر منك، normal، قيس قيس entraîner، قيس ال corps تاعك. انا ن préférer t'entraîner قبل الفطور، على الاقل كي تكمل séance تاعك ما تطولش بزاف باش تاكل، فهمتوا؟ باش ما تطيحوش في الكا هذاك تجيك الدوخه هكذا. تكمل l'entraînement تاعك، maximum 10 دقائق، ربع ساعه، تكون في الدار، اذن، تاكل، السلام عليكم. رمضان خاوتي، essayez profiter maximum، essayez نقي ماكلتك، essayez تعلم تعرف كيفاش تاكل، دخل sport في رمضان ودخل sport في النمط المعيشي نتاعك في حياتك، في رمضان ولا ماشي في رمضان، mais في رمضان essayez دخل sport تاعك. اللي مش قادر وعنده la phobie ي entraîner هو صايم، ي entraîner من الفطور عادي جدا. وصوموا تصحوا، وان شاء الله يفوت عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله، ورمضان كريم.